مساء الخير. هكلمكم في الفيديو بتاع الليلة عن موضوع مهم جدا. تكنولوجيا حديثة موجودة حاليا في الدوائر الإلكترونية وفي الأجهزة الإلكترونية الحديثة، أجهزة التلفزيون، أجهزة الريسيفر، أجهزة الراوتر، أي أجهزة إلكترونية حديثة بنجد فيها الموضوع اللي أنا هتكلم عنه. الموضوع اللي هو استخدام العناصر الإلكترونية الحديثة السطحية في الدوائر الإلكترونية، وهنعرف كل حاجة عن هذه العناصر. بنسمي العناصر ديت ال SMD، اختصار لكلمة Surface Mounted Devices. العناصر ديت مش عناصر تقليدية زي اللي حضراتكم عارفينها، زي المقاومات او المكثفات او الديودات او الترانزستورات المعروفة يعني واشتغلنا فيها قبل كده. لا، دي عناصر من نوع تاني خالص. ويمكن اقول لكم ان دلوقتي العناصر القديمة الالكترونية يكاد يكون اختفت في الاجهزة الحديثة او الدوائر الالكترونية الحديثة. كل الدوائر الحديثة بتعتمد على العناصر السطحية، بس اكيد بيبقى فيها مميزات العناصر ديت وبيبقى فيها عيوب. فيها حاجات كويسة من ناحية التقدم التكنولوجي للدوائر الإلكترونية، هنعرف طبعا الحاجات دي كلها دلوقتي، زائد ان في بعض عيوب او بعض حاجات بتبقى يعني بتعيق العمل بالعناصر الإلكترونية. فلازم ناخد فكرة عن العيوب اللي موجودة والمميزات اللي برضو موجودة في العناصر الإلكترونية السطحية. أول حاجة بنتكلم عنها حجم الدايرة الإلكترونية، بيبقى صغير جدا. طبعا احنا بنقارن ما بين حجم الدايرة الحديثة والدايرة القديمة. يعني لو انتوا وعلى فكرة عايز اقول لكم افكركم بحاجة بمعلومة كده. لو رجعنا لورا ايام مثلا الاجهزة الصمامات، اللمبات، ايام التلفزيون اللمبات والراديو اللمبات والاجهزة القديمة اللمبات الصمامات، لو انتوا حضراتكم فاكرين كانت احجامها ضخمة جدا. يعني انا اتذكر ان مرة جالي تلفزيون، صدقوني انا ما قدرتش اشيله لوحدي او قدرت احركه من على الارض لوحدي. ده كان محتاج 2 رجالة يشيلوه. كان تلفزيون كبير ناشونال ضخم جدا وحجمه كبير. لما ظهرت العناصر الالكترونية زي الترانزستور مثلا، بدأت الاحجام بتاعت الاجهزة تصغر شوية. يعني بعد الأجهزة اللمبات اللي كانت الأحجام كبيرة بدأت الأحجام تصغر في ظهور الترانزستور. برضو نفس الكلام يمكن هنقوله على الدوائر اللي بتستخدم العناصر السطحية، بدأ الحجم يصغر. يبقى نقدر نقول ان الأحجام بدأت تصغر في الدوائر الإلكترونية من الصمامات للترانزستور للعناصر السطحية. الأحجام صغرت بشكل يعني عالي جدا جدا، لدرجة ان احنا بنشوف دلوقتي دايرة الكترونية ممكن تبقى مثلا بتشغل جهاز كبير، والدايرة ديت بتبقى حجمها يمكن قد كف الايد واصغر. يعني ممكن نلاقي دايرة جوه تلفزيون قد كف الايد ودايرة كاملة. وهنشوف دلوقتي في الجزء العملي الأحجام بتاعت الدوائر الإلكترونية التي تعمل بالعناصر السطحية. يبقى ده أول حاجة، الحجم الصغير. نمرة 2، سهولة التركيب بصورة آلية، وطبعا تبقى التكلفة أقل. ليه؟ لأن أنا مش هحتاج في التركيب بتاع الدايرة لمثلا أيدي عاملة، مش محتاج لناس تشتغل. أنا محتاج لآلات هي اللي بتجمع وهي اللي بتخرج لي الدايرة الإلكترونية. محتاج لآلات حديثة تعمل بالكمبيوتر علشان تقوم بعملية التجميع. والتجميع ايه بقى؟ هيبقى بدقة عالية جدا. طبعا هيبقى فرق يعني التجميع البشري خلاف التجميع اللي بيجي عن طريق أجهزة الكمبيوتر.
او عن طريق الالات اكيد بيبقى ادق ومفيش نسبة خطأ خالص. يبقى هنا سهولة التركيب بصورة آلية، وطبعا هتبقى التكلفة اقل لان انا هوفر ايدي عاملة او ناس تبقى متخصصة علشان تقوم بعملية تجميع الدوائر. صغر حجم العناصر يجعلها متقاربة من بعضها وعددها يبقى اكتر. طبعا يمكن البند الثالث ده يعني واضح هو ان لما يبقى حجم العنصر صغير جدا يبقى بالتالي لما كنت بحط في الدايرة القديمة مثلا مقاومة بتاخد حجم معين، وليكن مثلا انا هقول كمثال مثلا المقاومة خدت مثلا حجم 3 سنتي في سنتي، يعني على اللوحة في 3 سنتي بعرض 1 سنتي، ده حجم المقاومة. احنا ممكن نحط في الحجم ده هوت مثلا نقول حوالي 7-8 مقاومات سطحية. شوفوا بقى الفرق في الحجم ما بين العنصر القديم او التقليدي وما بين العنصر السطحي الحديث. وبالتالي انا وفرت مكان، يبقى بالتالي هتبقى الدايرة اصغر في الحجم عشان وفرت مكان. والكلام ده مش ينطبق على المقاومة بس، ينطبق على المكثف اللي واخد نفس الحجم. يعني ممكن انا لو حطيت مكثف مثلا كان بياخد مثلا 4 سنتي في 1 سنتي، يعني مستطيل كبير كده في الدايرة القديمة، نفس الحجم ده هوت ممكن احط فيه 10-12 مكثف في نفس الحجم بتاع المكثف الواحد في الدايرة القديمة. يبقى انا كده وفرت مكان لصغر حجم العناصر السطحية. في عندي نمرة 4 مقاومة الاهتزازات الميكانيكية. وعلى فكرة البند الرابع ده خلي بالكم وركزوا معايا، مهم جدا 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 في العمل بمجال الالكترونيات. من ناحية ايه؟ كنا زمان في الدوائر الالكترونية التقليدية كانت ممكن المقاومة اللي محطوطة على شكل حرف يو مثلا كده على اللوحة ممكن من الاهتزاز تفصل، ممكن اثناء الصيانة وانا غصب عني خبطتها ممكن تتفصل من الدايرة، ممكن لو خبطت ترانزستور راكب في دايرة غصب عني مثلا اتخبط مني او جه اي عامل خبطه ممكن اطرافه تتخلع من الدايرة. فكل ده بنسميه اهتزازات ميكانيكية. لكن بالنسبة للعناصر الإلكترونية السطحية مفيش الكلام ده نهائي، لأن العناصر السطحية بتبقى ملامسة للوحة نفسها، وبالتالي يبقى مفيش مجال لأي اهتزاز ميكانيكي. وعلى فكرة في الدوائر التقليدية القديمة كان الموضوع ده بيسبب لي مشاكل. هقول لكم ازاي. يعني انا كان ممكن يجي لي مثلا تلفزيون مثلا قطع صورة، ده تلفزيون تقليدي قديم، وبعدين ابدا ادور على قطع صورة ليه، ابدا ادور يمين شمال مش لاقي عيوب، مفيش حاجة قدامي محترقة او حاجة فيها مشكلة، والاخر اكتشف ان في مقاومة تغذية بتغذي مرحلة من مراحل الصورة. مثلا المقاومة ديت راكبة بطريقة حرف يو مقلوبة كده يعني عالية على اللوحة، اتهزت لسبب ما او حد مثلا نتج عن اهتزاز للتلفزيون، فهي المقاومة اهتزت من مكانها واتفصلت لحماتها. خلي بالكم انا بقول ايه، مش اتحرقت، لا هي سليمة بس لحماتها فصلت من اللوحة نتيجة اهتزاز ميكانيكي للجهاز نفسه. يعني ممكن الجهاز مثلا اتخبط مني، التلفزيون بنقله من مكان لمكان اتخبط فحصل اي اهتزاز ميكانيكي، وبالتالي فبيحصل خلع للقطعة الالكترونية او للعنصر من ناحية اللحام. يبقى ده بيعتبر عيب من عيوب الاجهزة القديمة، مش موجود نهائي في الأجهزة اللي بتستخدم العناصر السطحية، لأن المقاومة اللي بتكلم عنها بتبقى ملاصقة للوحة، وبالتالي تبقى غير مش هتتخلع خالص نهائي من مكانها علشان مفيش أي اهتزازات عليها.
البند اللي بعد كده لا تحتاج الى خط انتاج، عليه مفيش تثقيب للوحة. كنا اللوحة القديمة الالكترونية التقليدية بعد ما بننفذ الدايرة على الكمبيوتر ونبدأ نطبعها بالحامض والحكاية اللي انتوا عارفينها، نبدأ عملية بنسميها التثقيب، نخرم اللوحة علشان خاطر نحط العناصر وتظهر من الناحية التانية ونبدأ نلحمها. ده اللي كان بيحصل في اللوحة القديمة. اللوحة الحديثة ما فيهاش تثقيب نهائي، وخلي بالكم من كلمة نهائي، يعني انا عارف اللفظ ده بقوله ومتأكد منه، ما بيحصلش تثقيب نهائي. ليه؟ وحتى لو حصل تثقيب في اللوحة، خلي بالكم من اللي هقوله، حتى لو حصل تثقيب للوحة بيبقى من اجل ان احنا نحط انبوبة في الثقب ده توصل بين وجه اللوحة وظهر اللوحة، زي ما خدنا قبل كده في الفيديو بتاع اللوحة ذات الوجهين او التو فيس. انا عايز اوصل ما بين اللوحة الوجه الامامي والوجه الخلفي، فبيبقى في ثقب، في مادة معدنية علشان توصل لي ما بين اللوحتين الامامية والخلفية. لكن التثقيب هنا ما بيتمش علشان احط فيه العناصر زي النظام القديم، وببدأ بعد كده اضير اللوحة من الناحية التانية وابدأ الحم العناصر واقص الزيادات كلها بقصافة. النظام ده كله اتلغى. يبقى بالتالي لا نحتاج الى خط انتاج، لان انا مش هقعد اجمع العناصر في الثقوب زي النظام القديم اللي كان بيحتاج الى ايدي عاملة. كان في بنات وشباب بيقعدوا يجمعوا العناصر في الشركات، في المصانع، بيحطوا العناصر في الثقوب، المقاومات، المكثفات، الترانزستورات. وطبعا انا حضرت الكلام ده كله يعني لما كنت شغال في احد الشركات الالكترونية، كانت بنات بتقعد تجمع العناصر الالكترونية يدويا، بتجيلها اللوحة مثقبة على خط انتاج، وتبدأ البنت تحط العناصر جوه الثقوب، تحط المقاومة مكانها، المكثف مكانه، الديود مكانه، الترانزستور مكانه، قاعدة الاي سي مكانها، كل حاجة بتحطها في المكان بتاعها علشان بعد كده تتلحم من الناحية التانية. ده كنا بنسميها خطوط انتاج، ما عادش الكلام ده خالص. يبقى لا تحتاج العناصر الالكترونية السطحية الى خطوط انتاج. البند اللي بعد كده التكلفة القليلة جدا في التخزين والنقل. دلوقتي العناصر بقى حجمها صغير جدا زي ما قلنا في البداية، يبقى بالتالي تكلفة صناعتها تبقى سهلة، وبالتالي تبقى تكلفة تخزينها هتبقى اسهل. المكان الكبير اللي كان بياخده تخزين مثلا الترانزستورات، المكان ده ما عادش دلوقتي موجود، لان الترانزستور بقى حجمه صغير جدا السطحي، وبالتالي انا بحتاج الى اماكن تخزين قليلة جدا او صغيرة جدا. وهيبقى يعني النقل كمان هيبقى نفس الحكاية. انا كنت بحتاج الى نقل عربيات تنقلي او سيارات تنقلي العناصر مثلا واحجامها كبيرة، يبقى بتحتاج لمكان في النقل وتكلفة. لا، العناصر كده حجمها صغير جدا، هيبقى تخزينها سهل ونقلها هيبقى سهل. يعني ممكن يبقى كرتونة صغيرة جدا بيبقى فيها الوف من العناصر الالكترونية، لأن أحجامها صغير، هيبقى تكلفة النقل أقل. وتكلفة الإنتاج زي ما قلنا في الصناعة هتبقى أقل بكتير. يبقى إذن أنا عندي مميزات كتيرة جدا زي ما مكتوب قدام حضراتكم كده. المميزات دي كلها موجودة في العناصر الإلكترونية السطحية. المشكلة بقى الوحيدة اللي موجودة بالنسبة للعناصر ديت زي ما هو مكتوب، صعوبة الصيانة وتغيير العناصر. البند ده على فكرة او المشكلة دي حقيقة. وانا طبعا يعني واحد مثلا هيقول لي دلوقتي، صديق يقول لي طيب ايه لازمة بقى شرح الفيديو ده كله؟ ملوش لازمة علشان انت بتقول لي صعوبة الصيانة لا، انا مش عايز حكاية ان ملوش لازمة. عايز اقول لحضرتك يا صديقي العزيز انك حضرتك لازم تعرف
مدى التقدم في صناعة الدوائر والأجهزة الإلكترونية، مدى التقدم لازم نبقى على معرفة بالتقدم. طيب هل صعوبة الصيانة وتغيير العناصر هيبقى يعني صعب جدا بالنسبة للدايرة؟ مش هيبقى لكل العناصر. يعني بمعنى ايه؟ يعني ممكن الاقي دايرة الكترونية بتعمل بالدوائر الالكترونية بالعناصر الالكترونية السطحية، ممكن نلاقي الدايرة ديت المقاومات اللي فيها كلها سليمة ما فيهاش اي حاجة، المكثفات اللي فيها سليمة، الديودات سليمة، وممكن نلاقي فيها مثلا وليكن ترانزستور ضرب. الترانزستور ممكن اغيره، ممكن يتم تغييره، مش مشكلة. ممكن لو عندي دايرة إلكترونية، دايرة متكاملة مثلا بتستخدم كمنظم للجهد. وطبعا انا يعني جبت سيرة الدايرة المتكاملة ديت بالذات ليه؟ لان الدايرة بتاعت اللي بتنظم لي الجهد في الدايرة معرضة انها يعني تتلف او يجرى لها حاجة لاي سبب ما، ترتفع درجة حرارتها، جالها تيار شديد، انها ممكن تضرب لاي سبب. عشان كده بقول ان ممكن يتم تغييرها، علشان ديت هتبقى سهلة تغييرها. ممكن لو عندي مثلا دايرة متكاملة اي سي موجودة وبتعمل بعمل معين جوه الدايرة، وانا تحت ايدي ان اقدر اغيرها كعنصر موجود، ممكن اغيرها. يبقى اذا صعوبة الصيانة وتغيير العناصر ممكن تبقى محدودة، تغيير العناصر يبقى محدود بالنسبة لبعض العناصر المعينة زي ما شرحت. لكن بالنسبة للعناصر اللي هي زي الديود والمكثف والمقاومة والملف والحاجات دي كلها، هي اولا ما بتتلفش، ما بيجرالهاش حاجة، وبالتالي يبقى يعني ما بقدرش اغيرها لانها هي سليمة طبيعي. يبقى حكاية الصعوبة هتبقى في بعض العناصر وليس العناصر كلها بالكامل. طبعا الصورة ديت لو تبصوا لها بقى، يعني انا شخصيا مبسوط من الصورة دي قوي، علشان اوريكم الفرق في الاحجام بين حجم المقاومة في النظام القديم او التقليدي يعني، وبين المقاومة السطحية اللي موجودة تحت كده. طبعا شوفوا الفرق الشاسع. يعني المقاومة التقليدية واخدة كده الصورة من اول المنظر لاخره كده، حجم كبير جدا. ولكن هنا المقاومة شوفوا الحجم بتاعها قد ايه، شوفوا الفرق الشاسع ما بين الحجمين. المقاومات السطحية الاس ام دي ريزيستورز زي ما حضراتكم شايفينها، ده بيبقى شكلها موجود على اللوحة الإلكترونية أو في الجهاز الإلكتروني. أنا طبعا جايب لكم بعض أمثال. طبعا المقاومات أمثالها كتيرة جدا، وأنواعها كتيرة جدا، وأرقامها وقيمتها كل ده كتير جدا، حضراتكم كل ده طبعا عارفينه. لكن أنا جايب بعض أمثلة علشان نقدر نتعرف على المقاومة السطحية. يعني مثلا لو مسكنا اول مقاومة على اليمين مكتوب عليها 100 ار. كلمة ار هنا لما بتتكتب على المقاومة يعني معناها اوم. ار يعني اوم، يبقى 100 اوم، خلاص الموضوع سهل، 100 اوم. المقاومة اللي بعديها مكتوب عليها 4701. الواحد هنا بيمثل عدد الاصفار، الواحد بيمثل عدد الأصفار. يعني طبعا هو واحد يبقى 01، هتبقى المقاومة دي 4700 أوم، طبعا يبقى 4.7 كيلو، لأن طبعا لو قسمناها على 1000 4700 هتبقى 4.7 كيلو. المقاومة الأخيرة بتبقى مكتوب عليها 100 وجنبها 4، الأربعة قلنا عدد الأصفار، يعني حط هنا 4 أصفار وفي صفرين من الأول يبقى 6 أصفار. يعني المقاومة دي 1,000,000 أوم. 1,000,000 أوم، 1,000,000 أوم يعني 1 ميجا. يبقى كده دي بعض يعني أمثلة للتعرف على قيم المقاومات. المكثفات حضراتكم برضو خلي بالكم كده، يعني برضو بعض أمثلة للمكثفات، مش كل الأمثلة. الاس ام دي كابيكتورز
او يعني المكثفات السطحية. لو نبص للمكثفين اللي على الشمال بنسميهم مكثفات غير قطبية، وطبعا غير قطبية معروفة يعني ملهاش طرف موجب وطرف سالب. ده المقصود بكلمة غير قطبية، ملهاش طرف موجب ولا طرف سالب، تتحط يمين تتحط مقلوبة مفيش عندي مشكلة. ودي بتبقى القيمة بتاعتها بالبيكو فراد او بالنانو فراد، قيمتها صغيرة جدا. لو بصينا للثلاث مكثفات اللي على اليمين، مثلا المكثف اللي فوق اهو مكتوب عليه 4.7 25 فولت. طبعا 4.7 يعني 4.7 مايكرو فراد، مايكرو فراد. ودي بنسميها المكثفات ديت قطبية، يعني ليها طرف موجب اهو عليه علامة الزائد، والطرف التاني يبقى السالب. يبقى المكثف ده 4.7 مايكرو فراد قيمته 25 فولت، اللي جنبه 100 مايكرو فراد 10 فولت، قيم باينة وواضحة. وده الطرف الموجب عليه علامة زائد، والناحية التانية قطبية طرف سالب. المكثف ده موجود اهو الطرف الموجب قطبي، يبقى ده الطرف الموجب وما يتقلبش، ما يتقلبش طبعا هيضرب. ده ليه طرف موجب وطرف. ونخلي بالنا عند تغيير، لو يعني حاولنا نغير مكثف قطبي نخلي بالنا من الطرف الموجب والطرف السالب. ده قيمته 100 مايكرو فراد 6 فولت، وهكذا. يبقى كده التعرف على المكثفات السطحية. الديود او الثنائي طبعا ده برضو يعتبر يعني قطبي، ليه طرف موجب وطرف سالب. الطرف الموجب اللي هو هيبقى الانود يعني، والطرف السالب اللي هو الكاثود. وده يعني احد الامثله للثنائيات، يعني ممكن ياخد الشكل اللي على الشمال ده وممكن ياخد الشكل اللي على اليمين، بس خلي بالنا من القطبيه بتاعته. الشرطه البيضاء او الشرطتين اللي لونهم ابيض دول او فضي بيبقوا على احد الاطراف، يعني ده الكاثود ده. يعني لو انا حبيت ادخل على الديود دهوت جهد مثلا متردد، هدخل على الطرف الثاني اللي انا بشاور عليه، هيخرج من ناحية الكاثود هنا جهد موجب، وهنا ينطبق نفس الكلام. هدخل هنا جهد متغير، يخرج على الكاثود هنا اللي هي الشرطة الفضي ديت الجهد الموجب. يبقى كده بيتم عملية التوحيد لو حبيت استخدمه كموحد في الدايرة بتاعتي. الاس ام دي دايود. يبقى دي الثنائي السطحي. بنلاقي على الشمال هنا الملفات الكويل، الملف السطحي برضو بصوا بيبقى عامل ازاي، ليه طرفين لحام، وطبعا ده ملوش برضو ولا طرف موجب ولا طرف سالب، غير قطبي يعني يتلحم كده او يتقلب مفيش مشاكل. الفيوز هنا نفس الحكاية، برضو غير قطبي، ملوش طرف موجب وطرف سالب، يتلحم يمين يتلحم. يعني بصوا حتى الفيوزات في الدوائر الإلكترونية الحديثة بقت فيها سطح، يعني عناصر سطحية. كل حاجة بقت في العناصر السطحية. هنا بيبقى مكتوب عليه 1 أمبير. طبعا الفيوز هيتقاس بالأمبير، القوة بتاعته أو القدرة بتاعته، فمكتوب عليه 1 أمبير. ممكن يطلع 2 أمبير 5 أمبير، يطلع زي ما يطلع. نبص هنا اللي فوق خالص، الرسم اللي على الشمال فوق خالص، مثبت الجهد اللي هو 7805 اللي خدناه واحنا عارفينه، او 7809 7812 7806 اي رقم. ده عبارة عن دايرة متكاملة لتثبيت الجهد عند قيمة معينة، وده عبارة عن مثبت سطحي ليه برضو الأطراف بتاعته، الثلاث أطراف بتاعته، وممكن يتلحم على السطح بدون تثقيب وبدون أي حاجة. عندنا مثبت الجهد اللي هو بيثبت لي الجهود المتغيرة زي ال LM 317، برضو في منه سطحي زي ما حضراتكم شايفين. الثلاث خمسات اللي كلكم عارفينها، المؤقت الزمني او المذبذب اللي بيولد لي نبضة زمنية، في منه سطحي ويتلحم بنفس الطريقة، والأطراف هي 8 أطراف للثلاث خمسات، هيبقى نفس الحكاية. عندي الترانزستور، الرسمة اللي على اليمين اللي فوق، ياخد نفس الشكل السطحي ويتلحم بنفس الطريقة
والاطراف بتاعته هي الكريستالة، او اللي احنا درسناها قبل كده، اللي هي بنستخدمها كمذبذب بيولد لي هرتز بقيمة معينة، وطبعا خدناها وكان ليها فيديو خاص بيها. برضو في منها سطحي زي ما حضراتكم شايفين، ويتعامل كعنصر سطحي. الايسيهات او الدوائر المتكاملة السطحية، بصوا كده يعني نفس الفكرة اللي احنا شرحناها. ممكن مثلا هنا هوت اللي على الشمال ده هوت بيركب كمعالج مثلا، بروسيسور في كمبيوتر سطحي، بس ده طبعا ليه اطراف من الاربع جهات، يعني من الاربع جهات في اطراف، فده برضو بياخد الشكل السطحي بدون تثقيب، وبيتلحم زي ما هنشوف دلوقتي بطريقة سهلة جدا. ممكن يبقى الاي سي بالشكل ده، وممكن تاخد الشكل التاني ده او الشكل الاخير ده. اي شكل عندي من الدوائر المتكاملة موجود كعنصر سطحي في الدوائر الحديثة. لحام العناصر الالكترونية السطحية ممكن يتم عن طريق الكاوية عادي جدا، بس طبعا ده بيحتاج لمهارة جامدة، انك بتحط العنصر على الدايرة المكان بتاعها. لو انت غيرت العنصر مثلا محترق وحطيت عنصر جديد، بتحط العنصر وبتسنده بجفت كده، جفت بتقوم ساند بيه، وبتبدأ بالكاوية تلحم الطرفين بتوع العنصر. بس خلي بالك هنا بقى في حاجة نصيحة هقول لك عليها من الخبرة. طبعا الكاويات اللي هي بيبقى السلاح بتاعها مبطط، مشطوف مبطط كده، ما تنفعش هنا في الدرس بتاعنا نهائي. انا محتاج هنا لكاوية بوزها زي الابرة، مدبب زي الابرة، وهنا في غيارات اهو بتبقى موجودة مع الكاوية، عشان لو حصل للسلاح ده اي حاجة بغير السلاح. يبقى خلي بالك هنا في نوعين من الكاويات مش بنستخدمهم. النوع الاولاني الكاوية ام سلاح مشطوف ما تنفعش، والنوع التاني الكاويات المسدس اللي عاملة زي المسدس، دي ما تنفعش خالص نهائي. اوعى تحاول تستخدمها في لحام العنصر السطحي. الطريقة التانية في اللحام اللي هي بقى اكثر شيوعا ومستخدمة كتير جدا، اللي هو الهوت اير، او المدفع بتاع الهواء السخن. المدفع بتاع الهواء السخن اللي هو اللي قدامكم ده موجود ومتوفر في السوق ومعاه غيارات. ممكن نحط اي غيار من الضيق للاوسع شوية للاوسع قوي، علشان نقدر نوجه الهواء السخن او الهوت اير، نوجهه على المكان اللي انا عايز افك فيه العنصر القديم والحم العنصر الجديد. وصلت المعلومة؟ يعني انا عندي اي سي موجودة مثلا في الدايرة، وانا عرفت ان هي تلفة ولازم تتغير، بوجه لها الهواء السخن بتتخلع في ثواني، بس اكون ماسكها بجفت، وبعدين اوجه لها الهواء هوب ابص الاقيها طلعت معايا في الجفت، يبقى انا شلتها بالهوت اير. وبعد كده بحط الجديدة واوجه لها برضو الهواء السخن، فبتتلحم مكانها، مفيش مشاكل. اخر حاجة هناخدها النهاردة اللي هو يعني طريقة قياس العنصر السطحي. الحقيقة الجهاز ده موجود في السوق اللي بنسميه SMD تيستر، جهاز بيقوم بقياس العنصر الالكتروني. حبيت اقيس مقاومة، حبيت اشوف جودة مكثف، حبيت اشوف جودة ديود، حبيت اشوف جودة ملف يعني او ثنائي اي حاجة او فيوز. هو الجهاز ليه زي طرفين مدببين اللي انا بشاور عليهم دول، وبمسك العنصر زي ما انتم شايفين عاملين زي الجفت كده، يعني بمسك بيه العنصر يظهر لي القيمة على الشاشة. يعني طبعا واضح من الرسم هنا ان ده مكثف، علشان طلع لي القيمة بتاعته 9.84 مايكرو فاراد. فهنا بيقيس لي القيمة بتاعة المكثف او المقاومة بتاعتي. نتنقل لحتة صغيرة كده عملي.
اللوحة اللي قدام حضراتكم ديت نقدر نقول عليها دايرة إلكترونية كاملة بتاعة تاب. تخيلوا بقى، بصوا لو حطيتها على ايديا، بص حجمها قد ايه، يمكن اصغر كمان من كف الايد، حجم صغير جدا جدا. زي ما حضراتكم شايفين اللوحة عليها عناصر إلكترونية سطحية. من الناحية التانية مفيش حاجة خالص. ممكن نقرب كده ونشوف بعض محتوياتها. يعني زي ما حضراتكم شايفين ترانزستورات، ايسيهات، مكثفات، مقاومات، كل ما يخطر على بالكم من العناصر الإلكترونية. دوائر متكاملة اهيت، ايسيهاية، كل ما يخطر على بالكم من الدوائر الإلكترونية محطوطة في لوحة صغيرة خالص قد كف الإيد زي ما حضراتكم شوف. والإمكانيات اللي فيها كمان، بصوا الإمكانيات اللي فيها: دخل كهرباء، للكهرباء مباشرة، في للشاحن، في يو اس بي، في كمان فتحة ميموري في الأول اهيت. ممكن نعدلها كده ونشوف اهوت، فتحة ذاكرة. وهنا عندي فتحات للتشغيل، سماعة. لوحة غريبة جدا، وممكن نقول عليها كمان قمة التكنولوجيا فعلا. ان لوحة تاب بتمثل تاب كامل. طبعا فيه هنا هو معالج، في بروسيسور، عشان هنا بنتعامل مع اشارات رقمية. كل حاجة موجودة في اللوحة ديت فعلا قمة التكنولوجيا بجد. يعني حاجة غريبة جدا ان لوحة بالحجم ده، ولولا العناصر الالكترونية السطحية طبعا ما كانش ظهر الكلام ده خالص. لولا العناصر الصغيرة السطحية اللي انتوا شايفينها. شوفوا كمية المكثفات والمقاومات قد ايه، والترانزستورات اهيت. شايفين المنظر؟ الايسيهات بصوا ملحومة ازاي. كل ده طبعا آلية، يعني عن طريق الآلات بيتم تجميع ولحام العناصر. مفيش يد بشرية بتقوم بالحاجات دي. الآليات اللي هي شغالة بالكمبيوتر بتقدر تجمع العناصر دي وتلحمها وتعملها دوائر. وحتى من الظهر هنا تلاقوا التوصيلات موجودة اهيت. النقط الصغيرة اللي انتوا شايفينها ديت، دي ثقوب بتوصل ما بين اللوحة اللي تحت واللوحة اللي فوق علشان تعمل عمليات توصيل. بصوا القمة بتاعة حتى في الظهر هنا تلاقوا في عناصر برضو إلكترونية سطحية اهي. شوفوا المنظر، مكثفات ومقاومات موجودة على ظهر اللوحة اهوت، مقاومات. طيب يعني الشرح هنا هيبقى، يعني أنا بشرح بس يعني باختصار شديد، لأن الموضوع أنا شرحته في النظري، بس حبيت أوريكم اللوحة. عايز أوريكم حاجة كمان صغيرة كده في نفس التاب. هوريها لكم حاجة في منتهى الغرابة يعني، بس عشان تتفرجوا على التكنولوجيا. لوحة السكرين بتاعت التاب أهي. نصغرها شوية كده ونحاول نشوفها. لوحة السكرين بتاعة التاب اهيت. طبعا السكرين هنا بيتم فيها التلامس بالايد، ببدأ ألمس في الايد هنا عشان اشغل الجهاز. طيب اللي انا عايز بقى اوريه لكم، بصوا القمة بتاعة التكنولوجيا فعلا. لو بصينا على التوصيلة بتاعة اللوحة الصغيرة، اكبرها لكم كده ونشوفها مع بعض اهي. ده عبارة عن اي سي، وجنبها شوية مقاومات ومكثفات على لوحة صغيرة قوي قوي. طبعا كل دول عناصر سطحية. بصوا بقى هنا متوصلين بالشبكة اللي انتوا شايفينها ديت. الخطوط الرفيعة قوي ديت شايفينها اهي. الخطوط الرفيعة ديت اللي منتشرة على
نقط على لوحة السكرين نفسها. يعني ابعدها شوية كده وتشوفوها اهوت. السكرينة متوصلة بمجموعة من النقط اللي هي بتاعت التلامس اهو. شايفين من اول واحده على الشمال هنا، التانية اهي، التالتة، دي نقط تلامس كلها موجوده على السكرينه. شايفين ان هنا اهو ماشيه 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 لغايه اما توصل للنهايه خالص اهوت وتتجمع. شايفين الخطوط السوداء والبيضاء اللي دي نقط التجمع، وبعدين ينزلوا كلهم على الاي سي اللي هي تعتبر اي سي كعنصر سطحي ومع مجموعة من المقاومات والمكثفات، ويطلعوا في الضفيرة ديت يتوصلوا باللوحة التاب اللي انا وريتها لكم من شوية. هي دي قيمة او قمة التكنولوجيا اللي موجودة من العناصر الالكترونية السطحية اللي احنا بنستخدم. وطبعا انا مش هعيد الكلام تاني، بنقول ان الصيانة هنا هتبقى صعبة، ولكن لما بيحصل اي مشكلة مثلا في السكرينة ديت بيتم تغييرها بالكامل. ضربت ما عادتش بتلمس كويس، حصل فيها اي حاجة، بيتم تغييرها بالكامل. ارجو ان يكون الفيديو الصغير ده عجبكم، ولو في اي استفسار او اي سؤال انا تحت امركم، اكتب لي تحت الفيديو. وبشكر حضراتكم جدا، وانا دايما تحت امركم.